السلام الخوت المغاربة، وغادي نهضروا على ديال حفيظ الدراجي. مشى قال لك لمصر واحد البلاكه فيها 50. شنو دار بالبغل الاخر ديال الدراجي التراجي؟ مشى للبلاكه وصور في مصر 50. شنو بغى يقصد بها؟ بلا المغرب 50 سنة ما داش اللقب. وكاينين شي مصريين اللي تنقولوا حنا حبابنا وهادي المصريين واقفين معانا في السراء والضراء، وتحية الامارات، الشعب الاماراتي معنا ديما. ناضوا تفاعلوا مع الدراجي، قال لك تيتمسخروا بينا، تضحكوا علينا، قال لك ما يقصد بها على المغرب. انا غادي نجاوبك على التراجي. 50 سنة ما ديناش اللقب، نتوما من بنى ادم قرون عندكم ما ربحتوش المغرب، لا نتوما ولا مصر. انا غادي نهضر معاك ماشي تنصرد في السرد، يعني نهضر معاك واحد الهضرة اللي في صالح، ماشي انا كمغربي. اعتبرني اي واحد نهضر معاك في الكره في البالون. مصر حتى هي ما عمرها ما ربحاتنا، ربحاتنا مرة وحده في المدرب خاليويديتش. مشاكل المدرب راه اي واحد عرفها، واحد القرن ربحونا، وزادوا ربحونا في واحد المباراة ديالهم كره طائشه، يعني حتى الاخر كنا تعادل 0-0، جات واحد الكره من ال corner غفلونا فيها. يعني دابا مصر في حياتها كاملة ربحها المغرب جوج مباريات. نمشيو للكراغله، الفرقة المنتخب ديال التعراجي ديال راس البغل ودنيا الوطواط. الدراجي الجزائر في حياتها من بنى ادم، ياك انت قلتي 50 سنة ومشيتي حدا البلاكه في مسار وتتمسخر باش تطلع البوز. 50 سنة ما ربحتيش المغرب، انت ما ربحتيناش لا انت لا مصر. للشعب المصري نايضين تيتضامنوا معاك وتا هما تيتمسخروا بينا. لا انت ربحونا بعدا نتوما، على داك الساعة علاش تبقاو تضربوا الحساب المغرب واش ربح الكاس ولا ما ربحش؟ ايوا حنا راه تابعينا السحر العين، تابعينا نتوما. واش مصر والكراغله تابعينا جوج دوال وغادي نديو الكاس؟ ما يمكنش، راه نتوما هما التابعة ديال المغرب. المهم حنا تنفرحوا، المنتخب ديالنا وصل لربع العالم، فرحنا معاه، دينا كأس العرب، دينا كأسين عرب وكأسين محليين. حتى شديتي الكرغولي، ديتي كأس العرب مع دزتي بأشقة الأنفس مع المغرب. في حياتك ما عمرك ما ربحتيني، ربحتيني مرة وحدة في كأس العرب. لعبتو 5 اللاعبين من المنتخب الأول، والمغرب لعب معاكم من الرديف، راه ماشي المنتخب المغربي الاول هذاك. وفي التالي ربحتونا بضربة الجزاء المتساقة والخبار كلشي، يعني عندهم العيد، يعني ربحونا بالمنتخب الرديف غير الرديف، وهما لعبوا ب5 اللاعبين من المنتخب الجزائري الاول، وصلوا معنا البينالتيات. يعني الكرغولي ما عمرك ما ربحتيني، يعني 50 سنة ما ربحتيش، اكثر اش من 50 سنة من بنى ادم وما عمرك ما ربحتيني. يعني انت دابا غير ربحني وداك الساعة الا انت راه مصر. مصر راه ربحاتنا جوج مباريات في حياتها، انت ما عمرك ما ربحتي، ما عمرك ما ربحتي المنتخب الاول، وتتهضر على المنتخب الاول. يعني انت ما عمرك ما ربحتي المنتخب الاول وتتهضر علينا ودنيا الحمار او ودنيا الوطواط، يا الكرغولي، يا خانز، يا خانز السليب، يا حوتالات المجتمع، يا الشمكر ديال الجزائر. اش بلا ما نقولكش الجزائر اصلا كلشي شمكار، يعني هذوك وقيلا عندهم شي اكسجين ماشي هو هذاك. يا سراقي الكعبة. تحياتي خوتي.